السلام عليكم متتبعين ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم داخل الوطن، خارج الوطن، مرحبا بكم 66 مرحبا. ما تنساوناش من اللايك ديالكم وال partage، الله يغفر لكم الوليدات في الجنه. ايت مادي تما مرحبا بكم داري، هذا هو اللايكات وال partage، الله يعطيكم الجنة ونعيمها، الله يخلي لكم وليداتكم. نتكلموا في الموضوع ديال، اجيو تشوفوا يسرى، تبارك الله، الصلاة على النبي، تبارك الله تبارك الله على السخط وما داير. شي يا يسرى، شحال قلنا لك تصالحي مع امك، تصالحي مع امك، تصالحي مع امك، تصالحي مع امك، والو. ايوا خوتي في الخافه راه مسكينه العاقه كتاكل العصا، واخا ما بغيناش ليها، ما بغيناش ليها تاكل العصا، ولكن اش غادي دير؟ هادشي اللي هزات لها حتى هي، هادشي اللي هزات لها مغرفه، بحال ما عندها الزهر في الراجل نهائيا. الراجل سيدي كيعنفها، وجاو البوليس باش يديوه باش يمشي يتربى على هذيك البنت اللي كتعطى، اللي اغتصبتيها، اللي يا ربي اللي تكرفتي عليها وهي صغيرة، وفي الاخر ثاني كتنوض كتزوجتي بها وتتعنفها. علاش تيقول لك المغتصب ما خصوش ياخذ هذيك اللي اغتصبها، واخا هو ما اغتصبهاش، المهم خلاها غرر بها، المهم ضحك لها على لعب لها على عقلها تيقولوا. منين اخويا ما قالتش علاش داك ليها النهار الاول، واش داك تزوج بها ولا هي حيت بغيتها تنقذك من الحبس، نقذتك من الحبس صافي، خرجتي تزوجتي بها فرعنتي. هو هذيك الولد وديك ولا ديك البنت اللي حامله بهم، يسرى، شنو نديرو فيها؟ هذيك يتزاد تا هو يلقى المشاكل، تا هو يتزاد يلقى المشاكل بحال مو، بحالو بحال مو، مو ما عندهاش الزهر. باها كيصور بها، ناض باها خلاها تكون عاقه مع امها، كل نهار يخرجها الطرف فمها تا ولات عاقه. جيتي تا انت سبحانك يا عظيم، هادو اسرائيل ما نقولوا لك سير علمك، راه الله ما غينساش لك هادشي، راه العقوق، راه العقوق، راه ما يدوزاش لك الله. ديك الام اللي بهدلتي بها، ما خليتيش الطابة، ما خليتي الطبه ولدات، ما خليتي. ها انت قالت لك حتى هي، قالت لك نشوف فرحانة نشوف شنو عندي، واستري ديك الطريبيه حتى نهار تزاد. حنا حملنا ولد، والله الا انا الولد كبير كاع، اللي الولد الكبير اللي كنت زعما وباه ما كانوش عنده الولاد ومشتاق للولاد، مشتاق للولاد، تيقول لي بغيت الولد، بغيت الولد. نقول انا اخويا ما غنطبع عليك الولد، تاعيت وصافي، تا شافني تنتقلق ما بقاش كيقولها ليا. ايوا المهم هذوك الناس ديال العروبية تيبغوا الولاد هما الاولين زعما شاورتو نبق. داكشي اللي كان بغا الولد يورثو، با يورث ولدو، صا داكشي مشى اللي مشى داو ليها في الشيك، سرقوا ليها الشيك وطيروا ليه كلشي وقع الدص. زعما شوف خصك تبغي واحد الحاجة تقولي بسم الله توكلنا على الله، وتقولي بسم الله وشوفي الله شنو غيعطيك. راه راجلي انا كان تيموت على الولد، الولد ولد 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 باش يورث فيه، حتى نهار اللي جا الولد ما لقى الولد ما يورث مسكين. عقل الله يعاود عليكم شي نهار نعاود لكم القصة هادي، سرق ليه الشي بقى على الدص، ما بقى الولد ما يورث. انا الله كريم، حنا في الكراوات وفي الهم. ايوا قلت لكم اخوتي، المهم قالت لك بغات تشوف لاله شنو عندها، كل نهار كتحلم حلمات حتى داك المونتو الله ما عرفتش سميتو، ترجعت نتعلم بالضحك. واش ديك البنت ما كتبانش لكم شوية تيري اللي في عقلها؟ ما بانت لينا هاد البنت ساليه، واخا هاديك مزروبه نشوف شنو عندي، لا خصني نحمل، خصني نولد محمد علي ولا نحمد واحد، نولد واحد يسرى عاقه حتى هي تعقني. هي ما بغاتش البنت، هي حيت شافت راسها دارت الماء بغات الولد، ها هي انا الولد كثر من البنت، راه الولد يخرج لك غنبلي ولا يخرج تا هو يقلب عليك في الماء. انا الولاد راه صعاب، واخا الحمد لله كاين الولاد مهديين الله يرضي عليهم، وليداتنا مهديين مرضيين. قالت لك لا بغات تشوف شكون، بغات تشوف شنو عندها، والو، مشات دارت التلفازه، بينات هذاك الوليد باقي مسكين في الكرش، بان في الكاميرا. باقي يا وليدي ما خرجتيش ولا بنيتي، باقي ما خرجتوش للدنيا، حطوكم في اليوتيوب. يلا نتوما هما خصهم يسميوكم يوتيوب، يسميوكم ادسنس خلاتها السريعه. كاع اللي ولدو في اليوتيوب يسميوهم ادسنس، صافي من الاخر. ايوا مشات اسيدي تشوف، يا فرحه ما تمت، باه ما بغاش يجي يشوف ولدو ويدير اش كيقولوا ليه baby shower ونعرفوا شنو، واش هذيك بنت ولا ولد. المهم ما بغاش زهير، ما بغاش زهير. قال لها انا نحشم معاه، نمشي معاك حتى في الزنقه. قال لك هو تيتنفخ وكيتجبد. دارت العراضه بالثمن، ما حط فيها سنتيم، فرشات الدار ما حط فيها سنتيم، وهي مسكينه جالسة تقول لكم زهير تيدير التلفازات وغيدير التريات، وراه شفنا السقف باقي قرع التلفازات راه جابتو هي. ايوا ما خلات هاد البنت ما دارت لها زهير، ولكن هاد زهير ما عرفش السيدة راه هازه، راه هادي يدير معاه بلاتي يحسن. وعاوتاني هذاك زهير راه هذيك العاقه، واخا لو تكون عاقه راه حنا عشنا معاها في اليوتيوب، ما نخليوكش تكرفس عليها، فهمتيني؟ تكرفستي على راجل مخزن يديك. ايوا راهي دابا ولات معاك في المشاكل، هي دابا déclarer بيك بلا كتعنفها وبلا هي قالت صافي قررت كتخمم واش تطلقك ولا تخليك، صافي هذاك الولد ولا ديك البنت بغاتهم. المهم هذاك الولد بان لي هذاك الوليد اللي صورات وليدها من كريشها اللي صورات، مسكين حط يدو على وجهو حشمان، هو بعدا حشمان احسن من يسرى، ولا حشمان ما عندوش الوجه اللي يخرج عندكم اليوتيوب، وهي عندها وجه صحيح. قالت لكم دابا غير عايروني ضحكوا عليا انا موالفه، صافي داكشي سرا ليا في الدم. راكم كانت يد اللي يسرى كتأثر من المعيار، وديك راه انتحرت شحال هاديك، راه غبرت من اليوتيوب كاع، راه مشات لشي بلادها في العروبية ما يعرفها حد. ولكن هي لا، هادشي كيجيب فلوس يسرى، هادشي كيجيب لك انت الفلوس. انت كتقول لهم نوريكم مشاكلي هما باش عايشين، قالت لكم راه واحد النهار مشاكلنا راه باش كنا طرف الخبز. ايوا لا اختي، راه القيمة والسمعة احسن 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 من الفلوس. تكون عندي قيمتي ويشوفوني الناس في واحد الحلة زوينة ويشوفوني الناس محترمه، ماشي انا عمي في الحبس، با عمي يلا خرج من الحبس، با راه باقي في الحبس، يخرج ثاني با نديروا ليه هاي لا لا اياش غيديروا البكريش الا خرج، ويلي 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 ويلي. اكثر من هذا، هذاك يديروا ليه هاي هاي، هذاك يتهز في العماريه من باب الحبس لدارو بالغياطه وبالعماريات. اطلبوا السلامة اختي، اطلبي السلامة يا يسرى، اطلبي السلامه. راه شوفي لا بقيتي بحال هكا راه ما غيكملش عليك الله، ماشي حنا ما بغيناش يكمل عليك الله، ولكن ثاني الحاجة مستورة كيجيب فيها الله الخير. ها هو ديك الطريبيه مسكينه في الكرش نحطوها في اليوتيوب، راه الله الا طلع ليا الدم انايا حشومه كاع. اويلي هذا الا ولدتي اش غادي ديري ليه؟ يمكن غير تعري الزبطه وتصوريه في اليوتيوب باش يجي يطلع، باش تطلعي في اليوتيوب. حشومه حشومه ويلي. خلي داكشي اللي غتولدي بعدا غير بينك وبين راسك، لاش غتوري تشاركي مع الناس؟ انا بعدا والله الا قلت تبارك الله صلى النبي، والله الا مسكين حاط يدو على وجهه، امو ما تتحشمش وهو مسكين كيحشم. ما فهمتش انايا، ما فهمتش انا اش هاد الكنس، اش هاد الويل هذا. ايوا يا اختي الا تعدى لك داك زهور راه قال لك شوفي راه السخط كي بحالو بحال الشوك د الهندية، راه ما كيبانش، انت راه كتلقطي فيه واحد بواحد، راه كل مشكل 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 مشكل، تا وليتي حايزينك بوحدك، وليتي شاده عليك في دارك بوحدك. لان علاش درتي العراضه بالثمن ما اعترفوا لك بها، صرفتي على شنيتي كان ما اعترفت لك بها، ركبتيها في طوموبيلتك ما اعترفت، شافت ولدها ما عقلاتش عليك، صافي ما كلتيهم شربتيهم خلاوك وزادوا ما وقفوا معاك في هذه المحنة هذه اللي انت فيها. بل جداتك جداتك ما تمشي معاك لعند الطبيب، شوف وليدك بعدا على الاقل ديرها جداتك وحيدي من اليوتيوب. لا انا غنمشي نشوف مزروبه، وكاع الناس تزوجوا صغار، كاين تزوجوا صغار بنت. بنت 18 سنه، بنت 16 سنه، شحال هادي 14 سنه، وكانت مسكينه كتبقى الله ربنا خلقتنا حتى كتولد داك الوليد، ما كتعرفوا لا ولد لا بنت، حتى كيجبدوا لها من كرشها يقول لها انت شوفي اش ولدتي، ها من رجلي ها. انا والله الا وراتو لي الطبيبة نهار اللي فاش ولدت الوليد، وكنا ميسورين ديك الساعه، ماشي عندنا باش نديرو التلفازه ولا عندنا باش نديرو clinique ولا، ولدت في السبيطار في السويسي، ولدت في السويسي ب 3000 ريال الليلة كانوا كيحسبوا عليا بلا الدوايات بلا، وهكاك وحمدت الله وشكرته. وانت وما كناش دايرين ديك الهايله، لا ما مشينا لا نديرو لا التلفازه. من عند سبحان الله، عند ولدي كبير ما كنتش حامله انا الطبيب، ما درت تحاليل ما درت تلفازه ما والو، كنت صغيرة ما درت حتى شي حاجه. كان جاني بالناس ومن سلام النيل وحمولي جاني حتى الحيوط، كان كاع كان راجلي يمشي للخدمه، انا كنجبد حيط من الحيط نخمل هنا، حتى مرات الدار كتقول لي كيتشكاو منك بنيتي الحيوط. ايوا بقينا ثاني الولده الثانية ثاني هكاك، الولد الله العظيم كاع. المهم الاخرين دوزت فيهم حيت كان جاني السكر، ولكن عمري ما مشيت جيت التلفازه درت التلفازه باش نعرف واش عندي ولد ولا بنت. سبحان الله كيكون عندك واحد الاحساس شنو عندك. سبحان الله فاش كانت عندي البنت كان سبحان الله جاب لي الله الاحساس بغيت بنيته، انا كنت بغيت بنيته مورا الوليد، ولدت ديك البنت سبحان الله العظيم ماتت. عاوتاني حملت وولدت بنيته، عاوتاني رزقني بها الله، عطيتها الرضا مرضية مهديه، وعاودت ولدت وليد سميتو محمد. صافي ما درت ليهم لا تلفازه لا بغيت نشوف الولد والبنت. ومازال راجلي انا في الاول كان تيقول لي انا بغيت الولد، انا بغيت الولد. عندك انا حيت كان مجوج شحال هادي ومطلق مراتو، كانوا عندها شي 5 الاولاد، 5 ديال البنات اللي عندها ما تتولدش الولاد. هو خاف مني تجوج بيا، انا خفت ولادي يقول لي واش تولدي لي شي وليد ولا انت تولدي؟ قلت شوف بحال الولاد بحال البنات، وفعلا دابا بحال الولاد بحال البنات. تنقولوا شتي ايه واش غنقول لكم اختي خوتي، ايوا الله يهدي ما خلق، الله يهديك يا يسرا، الله يهديك الله يهديك. شي تصالحتي مع يمكن مع امك وديتي رضا امك، واخا رضات عليك في اليوتيوب راه قلبها باقي غضبان. حنا الاولاد ملي كيديروا لنا شي حاجة واخا ما كيديرولناش لنا داكشي اللي كدير لنا، شي ولدك الا درتي ليه نوض وما ناضش كيبقى فيك الحال. عاد انا يعايروني في اليوتيوب، ويلي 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 كون يا ربي تسمح لي كون دفنتهم حيين. ايه واش نقول لكم اخوتي، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اختي بغيتي اختي بقيتي محيوزه، ما بغاك حد، ما عندك زهر، عطيتي رزقك، عطيتي طوموبيلتك، عطيتي لباك رزقك، باك اللي صور بيك وتاجر بيك، وما باك كاع ما طلع، كون نتيا كاع ما يطلع باك، وفي الاخر دالك 550 مليون. ايوا قالت لك مرات باك الا عطاها لك وجي وشميليه، وفعلا راه قايل لها شنو، راه قال لها غنقولها، كون ما قالهاش لا ما غادخلش تقولها. ايوا تبارك الله صلى على النبي. ايوا واش نقول لك، شنيتيكا راه مبرعه مع ولدها، راه مبرعه خوتي، شنيتيكا مع ولدها مبرعه، مخليه مرات حفيدتها مبرعه. هذيك المرة اللي في خريبكه تبارك الله كتخليو الفقراء وتخليو الدراوش وتصيفطوا لوحدين ميسورين. شوفي الثوب يا اختي كي داير اللي صيفطات ليها الخريبكيه، شوفي القران، شوفي عندك ما تصليش انت، تبقى تصلي لنا حيت خرجتي من الحبس وشوية تلوح ديك الصلايه في قنتو، تلوح التسبيح في قنتو تخرج، كاع كلشي تيديرها. ايوا مرا كبرات بيك، قالت لك زعما لا صيفطات لك الصلايه، قالت لك صلي، صيفطات لك القران، قالت لك جلس قرا قران، صيفطات لك التسبيح، قالت لك جلس سبح. ايوا فهم. ايوا انت شنيتي كصيفطات لك التكشيطه فصليها في الليموني، داك الوينشه تيحمق زوين. ايوا الصراحة داكشي كاع اللي صيفطات لكم ديك المراة الله يعطي لها في الجنة راه زويون صراحة. وكتشوفكم ميتورين، بيت النعاس، طوموبيل، الدار، ومازال كتصيفط لكم هاد المراة. علاش هاد المراة منين بغات تقاد حجات تمشي تديهم شي وحده، دابا تلقاها خدامه عندها شي وحده ولا عساس عندها شي واحد في الباب ولا كاين شي sécurité، وما تهش هادشي ديروا ليه هكاك وتصيفطوا ليه. لا خصهم يصيفطوا ليه هادوك اللي لاباس عليهم، هادوك اللي لاباس عليهم. لاش صيفطتي ليه اختي؟ اش دار؟ اش دار؟ اشنو دار لينا بالسلامة هاد السيد اللي انت مصيفطه ليه هادشي؟ يلا لا حول ولا قوة. هذيك شنيتيكا ياك غادا بالشوا، ياك حتى نهار حق لابسه حق الله، خرجات لابسه الناس سروال عادل امام. شنو دارت؟ اش من انجاز دارت هاد شنيتيكا اللي كتصيفطي لها في هادشي؟ انا بغيت نعرف اش من انجاز، اش من انجاز دار هو. يلا شنو تقولي لي؟ زعما صلي، زعما الا قلتي لي انت صلي، صيفطتي لي صلي، راه غيصلي. لا، اللي ما هداش الله ما هداش الله. هاي بيلي انا كنصلي، انا كنقرا قران. انت ملي كتقرا قران اش داك الفساد؟ ها ملي كتجود القران اش داك الفساد اخويا؟ ايوا شنيتي اخوتي؟ راه فرحانه شنيتي غادا وتتزيان، وحق الله العظيم غادا وتتزيان وغادا السريعة وتتشرف. حطوا هذا فاش جالسة معاهم شي قهوة عارضه عليهم، تتبان السريعه، تتبان السريعه، ما فيها ما يتشاف اكثر. يصبع داك الشهر ما جاش معاك السريعه، صبغاتو خلاتها بنتي بحال شي مرة كبيره. نقول لها صبغي شعرك، تقول لي لا ما نصبغوش، حيت صبغات واحد النهار في واحد العرس. تقول لي لا، تنقول لها علاش؟ تقول لي حيت شعرها كحل بزاف. تقول لي تنبان بحال شي مرة شارفه الجناب، هادو الشعاري من الجناب، ما نصبغش. هي ديال السريعه، ملي صبغات ولات بحال شي شارفه، ولات حالتها وجهها مضبز، عينيها مجلدين، كلها تضبزات كلها على بعضها، ما فيها ما يتشاف، تكشيطه، قوة المكياج. ولي تدلاك تبنيتي كاع درتيها كاع، فين ما كاين شي مكياج عندك الكوافوره، وركبات لك الشفار، كلك مركبه، مركبة السنان، مركبة الشفار، مركبة المكياج، كلك مركبه، سبحان الله العظيم. ايوا قالت لك شنيتيكا كتبان في ديك ال restaurant كتبان حسن من السريعه. والله لا قال لا ولده، قال لا شوفي مش شحال زوينه، سبحان الله العظيم. لا شنيتيكا غادا وكتزيان، مازالني كان شنيتيك غادا وكتدبل. دابا راه غادا تتزيان السيدة، راه يمكن تتزوج. ما كتقلبش على شي عمره فين كاينه، تقلبش على شي حجه فين كاينه، تقلبش تدي مع هاد الولد اللي شاري لي الطوموبيل بالثمن هذاك، ثمن ديك الطوموبيل، نمشي ندي معايا العمرة يعاونني تما. راه شنتي راه باقا تجري دق ودردك، راه باقا تزوج اختي وتولد. هاي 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 هاي، علاش نيتي والركبة في الطوموبيل؟ الحاجة اللي كاين عنده ديك الطوموبيل ساويه الثمن، وعنده الدار ساويه الثمن، وبيت النعاس بالثمن، والسرتله في اليد بالثمن، كنصيفطوا لهم الشراوط. ما خليتي الناس الفقراء مصيفطه لهادوك. لا حول ولا قوة الا، تلقى ما عطيتيهم حتى لعائلتك وصيفطيهم شنيتيكا. لا حول ولا قوة الا بالله، يا ربي تسمح لينا، يا ربي تسمح لينا وصافي. لا حول ولا، الناس تيشوفوا واحد الانسان عنده وما عندوش ويصيفط لهذاك اللي عنده. خلا دابا شي واحد في عائلته مسكين فقير مريض، ولا كيمشي يخدم مسكين غير في طالب معاشو، غير في الحفير ولا في الديور ولا في هذا، ما يعطيش. لا حرام، هذا كيكون لاباس عليه. خصني اللي براني هو اللي يكون لاباس عليه. كلهم سبحان الله فيهم القاعدة هذه. يلا خوتي تصبحوا على خير، تنتمنى الفيديو يلقاكم بصحة والعافيه. ما تنساوناش من الكومنتات ديالكم، الاراء ديالكم، وشكرا للمتابعة ديالكم. ايت ما ديت ما راه نتوما اللايكات، ال partage، الا ما فلاتو الله يعطيكم الجنة ونعيمه، الله يسهل عليكم والله يدينا تاويل ديال الخير. الله يسهل عليكم اخوتي، تبقاو على خير.